مسرينا دياوين فين يقلقو يسين وين ساعة نذكر فين يشدن غا الماكلانينس لاش يقلق أليج لاش يقلق راه أليج لان تطاس تكتيوين يلق نهضر بلاسنت خاطر ماشي دايما سهلا يخدميون الريجيم خاطر كل يوم داشو المقدوريناس كل يوم داشو توسنانيناس كل يوم داشو يكسعد المعرفة في الريجيم إلا قد نوي الخبر بلي الهلاك نسكر السكر ثمن السواطاس بنادم ور يسين راه يستخدم أكن يقوم يوغال يتاويد المضرات النمرة في نظر بيعد دونك الريجيم كيم لا تكرا الغلطات ما يخدم ديون نسقامنتد عطاس يلاق أنيسين في سطح تمقرانين فين عنان الريجيم أي شراب بوينين ست يسعى السكر حاشا يوت الحاجة ونسعى السكر زمن حاشا أمان ونسعى السكر لهلاك نسكر مشارا يريقري مشارا يريقري يوان لهلاك نينس tout en mangeant du sucre. Donc, il a قد يزار لشقلان ديال الفاكهة أنت الفاكهة ميكسع نطاس أنت الخضرة ميكسع نطاس أي وقتاريش ثا تاكيدي زوارنا خيرنا خدسا أيني قلا قراري تشماضي أنا هدر في الفاكهة أنا هدر في الخضرة أنا هدر في الفيكولا أنا هدر في ليغوم سك أنا هدر فين قلا قراري تشيون كوم بواسون هنا يكست ذامان الكازوز الزايفكي زيغي ذرايب ثيتي مرات يدنجبد الدنجبد سورتو هادا نهضر في ريجيم يكتدون ذو جزائري فما نتمسك مكتوب ثنا بعد هضر بخير تمثالين ورث على مرة هادا هضر بخير الحوايج وتنس نتاعك يا غورنا هادا هضر بخير الحوايج ونزميرارا وتنس تاعها خاطر تشيني الماكلة نقد باس تحضر يوان يخدم على ميم با ناغي تاكناس مليون وميتين ساعة 10 درهم السنين دوزت على المقارون. Donc, on va essayer de parler du régime. نهضر في ريجيم كي الماكلة ستمغليني نو جزائري ديال الجزائر. داكور؟ غاري سير ايماج باش تغرمس العقل كان. اتونسيون يباون تجي تبات تغربصة. تاكيد البيطراب سكريير تاكي ديري ماشي تزكواغتني. الفاكهة أمشي قلق بنادم ما ديتش الفاكهة تلا الفاكهة دابور اور نسالي رطاس باغ اكزومبل ديابيتيك قرناس لي بوم لي بوار فو سافوار كون بوم ساعة 4 مرسولين السكر معليش سي ان ديسير يلق ريتشيو لات الفاكهة ولا قدرها ساعة السكر سواطاس أتيدن السيتي بنان البنان تيزوري دقلة تزرف بيان سور خريب تزر ولكن ساعة نذكر سواطاس دو بريفيرونس تيستريون ياكو ما إلا يظن أكويا هذا يعرض يرناهم كوز دنيا سنات نظنين لي سوريز ذا الرمان ساعات اختار بويا كرا ان الفاكهة نظام يزمر بنادم ماتيتش عطاس يديسقساين في فقوس غاسة جلا مرسو
طاسي ديسقساين في الدلاع غاسة جدا مرسول لو ريستو كيزمر داتشو أشحال بصح إلا يون القيش فول فلاس أكون يعاون السواطاس الدم دافوسيك هاكا أيني كزمرا دياوين يذكر أفوسي دوين يدسر هاتشو تشينا أفوسي كزمرا ديال فديوث المندرين زمرا ترفض سناف لي فراز تاكميشت نقار تاكميشت هترفض تاكميشت هكا أي شحال يزمرا ديال فدو أفوسي الرعين يزمرا ديال فد ثلاثة يزمرا ديال فد ربعة لي فروين نظنين مرة أما نكسوي ذاك نلاقا ليوك أبان أتش القيس نواكا معنا مي الفاكهة كي مرتش تتوحدس هاكني في الفراغ تتعداي بالخف السالي سكور نعاون تتفاح تسعة 4 مورسو دو سكر باش والسالي راه طاس السكر لي فروي يفو لي بروندر إلا قد دايما بنادم ماثنيتش زفير الماكلة ملاش تزفير الماكلة لو فروي 2 heures après يزمر هاد يسالي سكورس 1 غرام ودمي ستادير هادي يوضع 1 غرام ودمي ماستي توحدس وقبل الماكلة تزوار دقس أبا يتديباسي 6 غرام زوزكان دونك لي فروي توجور جوست ابري ان ريبا امتيش كاكن وتسافنا ربعين نسالي عادي اوكي les fruits juste après le repas, les féculents avec beaucoup de légumes et ça permet de manger et de ne pas interférer sur une élévation très très importante de la glycémie. Merci. بقوس دلاع وسعنا رطاس le croissant أولي لقاري الديابيتيك les chips et les frites الأخصار ثلا يوث تسعى القيمة مقرة من سنين من نخدم يس كريجيمنا les féculents d'ajout de rose les pâtes السكسو الخبز الرنويس البطاطا يعني لند الفارينة يعني لند السمير ثرنوضاس يعني سواخدمناو سوانشتا ثرنوضاس البطاطا بويي au four la purée لي فريت تقصيت لي فريت كي مقرفة بعد النص مالتنتش ويكين وحسن سنة سوايع من بعد السكر يتصوض يتديباسين 6 غرام ونص ما إلا نخلطسن الخضرة سورتو سواطاس أبا كيف هنشرب لا ميم شوز هنشين ينشرب زمنزو وليو ديال 2 غرام ودمي سنة سوايع من بعد وليش ديباسار 1 غرام 50 يوجو أخطر لي فيبرني قلان الخضرة وتشجع دار السكرني هادي عديم أثي سوم وجعبوب زاخلو جعبوب يستعدى الماكلة alors les fibres elles vont empêcher le passage du sucre les féculents donc il faut manger les féculents avec beaucoup de légumes. ثلاثة يض الماكلة قد ما ثبوا قد ما تقرقش قد ما تسعى للسكر رابيد. ندم ان اكزومبل ثا بطاطاي فركم كوامان ساعة أين ساعة تسكو من دمت ثا بطاطاي ثني نسبيت بالفور أتسعو خسر لي سكر رابيد في بطاطاي ثني بان كوامان
مند من تبع تطيثنين كراتي تنرد لابيري أنا نسبوي تنسركميت هتسعو وغير سيني بانك نقفور ثورد ندم تبع تطيثني أتنكوبي أتنسب لفريت وتركم لفريتور أتقرقش أبا تسعو وغير تيدخني نمرة دونك كري لاني قرقش كرا يلان يقري يسعو السكر رابيد كثر بينانير لي زيطاليان قارن الماكلة السنة ديس بالمقارون تيسكر كان كني دومي كويسون قارنا صال داندي وسبوينا راه أكني مليح داير قد ما تقرقش الحاجة قد ما ملا جلست ساعة شوية البنانين سكر يتبين داكيا دونك أقرقشني قلان في الخبز السفلى أقرقشني قلان في لي كاطو إتسيتيرا وين مرة يتوغال قد ما نسب قد ما نقري الحاجة قد ما لي سكر اللي لاني قلان معنا مرات نقري يتوغال السكر رابيد دونك مراتنش يسالي سكر بالخبز اوتوماتيكمون لما راه اليوم يقري يسعى سكر وغير باغ اكزومبل المقارون السكسو الشوالة كويس عندي سكر لون الخبز يسعى السكر لون أقشيش هادي واحد الساعة ديال ليكزامان كي راسي كازو ساتيسو وتمتما ديال السكر الساعة بريس سوايع يصبد يعني فوق في كاس لي بات في كاس الخبز في كاس لي فيكولون parce que السكر يسالي يساقل وليت رازارا sur 5 heures, 6 heures, 7 heures, voire plus. Les feux du professeur Khalfa, merci à lui. ذاكيني قرزن شغال ذاكيني غنتش نورمالمون كان وتساقوا ثرا أفقوس الدلا يوساون قيس ذي ذكر يخسر يفيتولاش أغنجا شوية الخبز شوية بغروم أغروم قران سي دو ميال ذاكي نيقرزن الشغال فروج اتونسيون ذاكي حشاوين ميتكسيس خريط ذاكي الكوليسترول يتيران ديريت ذاكي وين يعملن أدي خلص يساوند الكوليسترول يخسر يلسيكيزا ميز قبل نقز